مشاو يخرجوا يتسخروا من بعد باش غادي يجيو غادي نتغداو وعاد غادي نهبطوا للبحر صافي. سيطر على شمال افريقيا وسيطر على اوروبا. قال ندخل لازيلان نسولي على ديك المكان اللي سكن النقود. جن طالع من هنا تصدت ليه الجنود ديال الشباب ديال قتل هنا مرمروسا البطل التركي. وهنا مات فيرنانديز الاسباني عاوتاني. هادي باب البحر وخذوا خذوا انظر عنده واحد البعد تاريخي كبير بنيتي اللي كانوا كيقراو. شكرا. صراحه شي حاجه زوينه انك تلقى هنايا زعما شي واحد اللي يعاود ليك على التاريخ ديال واحد المدينه. انا بعدا اول مره غادي نجي لهنا وصراحه عجبني حال باش شي واحد زعما يعاود لينا على التاريخ ونعرفوا داك البلاصه ونعرفوا التاريخ ديالها وهذا. حيت هنايا باش داروا المرصه زعما خدات بزاف من هذا. قالت لي حيت هما كانوا كيجيو بزاف يخيموا زعما هنايا في ازيره وقالت لي راه زعما فلاش كان قريب بزاف ودابا زاد بعد شفتوا دابا قال خصنا نمشيو حتى لهنا راه بعيد بزاف. شوف تلحد على الكار دابا خصنا احسن عومه والله حتى ضربت واحد العومه زوينه هو البحر ما زويش بزاف باش نكونوا واضحين. عرفت خفت ولكن العومه فيه السنة. دخلت ما بغيتش نخرج ليهم بقيت كندخل وكنخرج كندخل وكنخرج تفيو واحد دقيقه كنت خارجه كنلقى ماما عندي واقفه ليا ما عرفتو هنتني خاويه داك الشيء وخدا الحوليين كافيه كاين غير ماما وبابا لهي واختي وعمتي. On a cloudy day, the feel of a perfect way.
on a cloudy. داك المسلسل ديال سالم المرجان يلا دابا قالتها لي ابتسام حتى ما تفرجتش فيه كله ما عرفتش يلا قالتها لي ابتسام قلت لي هنا كانت ساميه كانت ساكنه هنايا وقال سامي اقريو لهيك كانت ساكنه حاجه غادي نمشيو للبحر ديال القرقيه ما عرفتش واش نطقت مزيان وخلينا نطقت مزيان وصافي التليفون حيت باش كنت لهيه وراها اسمي لكم تما رينغ لايت ها هي ما جاتش الاضاءه زوينه مع الضو ديال الشمس والرينغ لايت ما جاتش كاع الاضاءه زوينه ومع هنايا كاينين جوج شراج في هذا البيت داكشي علاش غنكون كنبان لكم صفره بزاف فوجي شوفوا جي انا براسي تصدمت باش فتراتي راني بصح دايره بحال هكا راني زعما فصحت صفره بزاف قلت لكم اليوم صبحت مريضه ما عرفت شنو جاني مع داك وقيلا كنظن مع داك المهم دوش على هذه الحدايا مع داك 6 الصباح بحال هكاك جاني كلشي بدات كضرني بزاف فريمون بزاف نط حدا ماما ضربتني الفيقه ديك الساعه نط نعس بحال نط مشيت حدا ماما قلت لها كلشي كضرني بزاف صافي بقيت متكي حداها شويه تصور ساعه ولا نص ساعه بحال هكا كنت متكي حداها وما جانيش كاع الناس صافي مشيت رجعت لبلاصتي بقيت بحال هكاك شدت التليفون بقيت قولوا بقيت شي ساعه ولا هذا حتى شي 9 حتى شي 9 الصباح عاد نعس صورو كي درت نعس بقيت بحال هكا مكمشه عاد زعما جاني نعس عاد كرشي مابقاتش كضرني بزاف دابا شوفوا الكرشي مفوخه بزاف اصلا يلاه دابا كليت يلاه دابا صحت لي الشهيه تصورو
ما فطرتش كاع، بقيت ناعسه ما قديتش نوض. كنقول لهم يخليوني بحال هكا ناعسه، يخليوني بحال هكا كلشي ما كدرنيش، احسن من انا نوض كلشي يضرني. نضت الغدا وما كليتش معاهم، كليتي واحد شويه، المهم ما كليتش كاع، غير كليت شويه غير باش نشرب الدواء، الدواء ديالي الا ما كنتوش عارفين انني انا مريضه فقط. داكشي صفر دابا حيت ما كليتش كاع. عاد نوض كليت واحد كسكروت اللي كنا جبناه البارح، ما كليتوش حتى هو كاع في الليل صافي. المهم كليتو كليت النص ديالو دابا. بخوش نتي خلاص مزيان، هادشي جميل، هادشي جميل رائع جميل. دابا القصة هادشي هو انني درت ليه بحال هكا، قلت ليه واش انا وجهي ما كيبانش. المهم لبس هذا ولبس مع شورت، المهم ما عرفتش صراحة شنو لبس رجلي.